بص يا جماعه الفيديو ده يعني حاجه اقسم بالله. انا شخصيا انا اول مره نشوف الحاجه دي. بص الفيديو كده. ايه يا عم الجمال ده؟ شايفين الاله بتعمل ايه؟ يعني دي اله بتمسك يعني فروع الشجر الكبيره او الصغيره، بتخليها عباره عن فتافيت كده. ما شاء الله، ما شاء الله. بص كده، ده اكيد ورق شجر زيتون او حاجه زي كده. بص العود الكبير قوي ده، الفرع الكبير ده. بص بص كده جماعه، حرفيا يعني انا عن نفسي انا مبهور بالحاجه دي، وانا بحب الحاجات دي جدا يعني. بص هيعيد الفيديو تاني كده. بص الجمال، بص الجمال. انا بص انا هسيب التمريض خالص واشتغل الحاجات دي كده، ايه، اجيب فيديوهات ليها واتفرج عليها كده. ايه يا عم الحلاوه دي، يا نهار ابيض. بص كده، بص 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 الحته الجايه دي كده. اسحب كده، بتخلي يعني اكبر فرع كبير. بص ده، بص ده، بص كده اللي جاي ده، هتخليه فتافيت صغيره كده. سبحان الله، علم الانسان ما لم يعلم. والله ما شاء الله، ما شاء الله. يعني انا ممرض، بس انا بحب الحاجات دي من الاخر عشان ما حدش يسالني يعني.